صباح النور، صباح الانوار. جيسبر راكم بخير. اسمحوا لي البارح ما درتش فيديو، كان عندي شويه اشغال. رحت شريت الميكرو كيما وعدتكم باش لو صون يخرج مليح، واليوم نكمل لكم التكمله تاع الحكايه تاعي تاع انا والهجره. دونك حبسنا من قالنا بيانفوني من رحنا لتونس، فوتنا لونترفيو تو سا سي بيان باسي، كلشي فات مليح. وقف هذاك لاجون ديميغراسيون نوزا سيري لا مان وقالنا بيانفوني او كندا، وسور بلاص عطانا لو سي اس كيو. من بعد ابخي رجعنا بيان سور لبلادنا. مور 6 ولا 7 شهور هكا جانا كوريال باش نفوتو لا فيزيت ميديكال. لا فيزيت ميديكال il faut ديرها عن par un médecin agréé par l'immigration Canada. وانا كنت نسكن في وهران، دونك كانت كاينه طبيبه وحده اغريي في وهران par l'immigration Canada. ومن الزهر اللي عندنا كي عيطنا لها باش ندو رونديفو، خرجت كانت كونجي بوندون 2 mois. دونك كيفاش نديرو اون ايتي اوبليجي. عيطنا لالجي، اتصلنا بواحد الميدسان هو تاني اغريي بار ميغراسيون كندا، ودينا رونديفو باش نفوتو لا فيزيت ميديكال. دونك رحنا لالجي، فوتنا تو الموند، توت لا فامي فوتت لا فيزيت ميديكال. فوتنا درنا لي بريليفمون سانغان، شافنا انفان تو لا راديو اي تو بعد ولينا بون كي ولينا البلاد الوهران بليتو، كنا في بلادنا ابخيتو. كنستناو زعما لو ريزولتا تاع لا فيزيت ميديكال، حتى جانا كوريال تاني قال لك لو ماري خصها يعاود لا فيزيت ميديكال باسكو ابارامون عندها ان بروبليم. ايوا ايماجيني لو دوبل ستريس. دونك يقول لك عندها بروبليم دو سونتي، دونك سي سور اون فا ستريسي. لا سونتي سي بريمورديال، كاش كيما الصحه. وزيد زعما او كاو كان بروبليم بعيد الشر تاع الصحه ما يقبلوش، باسكو الكندا كيكون يكون ان بروبليم دو سونتي بعيد الشر غراف ما يقبلوش، باسكو يقول لك اون فا با علاش يجي عندنا واحد مريض ونقعدوا نصرفوا عليه في الدويه، دونك ما يقبلوش. بون دونك قعدنا نتسناو حتى عيطنا لهذاك الميدسان اللي رحنا له في الجي. عيطنا له الحق عطانا رونديفو تبدل، قلنا ولي ارواحوا وقت ما تحبوا روحوا، رانا مرحبا بكم. رحنا عنده فينا رحنا عنده وبليتو راه عنده راجل ماشي انا، وعاود فوت له لي زاناليز ودار له زعما بات تماك وخرجوا لي زاناليز لا ميم شوز كيما اللي فوتناهم. يافي اوكان بروبليم دو سونتي. وهو زعف هذاك الطبيب زعف بزاف، قال لك ودار ان رابور اون بلات كونتر سيرفيس ايميغراسيون كندا. قال لهم كيفاش انا نقول لكم سا فدير ماكمش تثيقوا بالهضره تاعي، سا فدير انا لي زاناليز بعثتهم كون كوا يا ريان ما عندوش ان بروبليم دو سونتي، تو فا بيان الحمد لله تبارك الله، وانتم تقولوا عندها بروبليم دو سونتي تو. ايوا من بعد فينالمون الحمد لله la visite médicale ça s'est bien passé, il y avait aucun problème de santé. ومور شهرين هكا ببخي عيطولنا قالولنا بليتو رسلونا كوريال، قالولنا لا راكم واجدين للهجره زعما لا تبغوا تجوا مرحبا بكم. بون عطاونا عن ديلي تاع عام باش نجيبوا الفيزا. حنا رحنا جبناها من باري على ليبوك، دفعنا لي باسبور في لومباساد، ومن بعد جبنا نوتر فيزا وانا ريكوبيري نو باسبور ومعلقه فيهم كيما نقولوا حنا معلقين فيهم الفيزا تاع كندا. وهنا بدات التحضيرات للهجره. بيان سور الفرحه كانت بزاف فرحه كبيره بزاف، باسكو سيتي ان بروجي
C'est-à-dire, on l'a attendu beaucoup, quand même, ça a duré presque 4 ans. Hein, où on a misé sur ça, où on a tout fait pour... enfin, tout fait. ربي كان معنا والزهر كان معنا والحمد لله. وبعد بدأت التحضيرات للهجرة، ونكمل لكم لا سويت كيفاش رحنا، كيفاش جينا هنا لكندا، والديبي كيفاش كان، ومن بعد كيفاش كانت. نقول لكم كل شيء بالديتاي، ونقول لكم الحاجات الملاح واللي ماشي ملاح، ما نكذبش عليكم. شكرا على حسن المتابعة والاستماع، وصحيتوا لكم تدعموني وماذا بكم تشجعوني. لابغيتود ان ابونمون، ان لايك وان كومنتير، ça me fera plaisir. ربي يحفظكم ونتمنى لكم ليلة سعيدة، وإلى الحلقة القادمة. شكرا.